اخوان السلام عليكم. دونك البارتي واحد كما شفنا هضرنا شويه على لي زيفي اولا لا فيزيك كلاسيك شنو ما قدرش تفسر في الوحلات علاش وحلات بزاف ديال لي زيكسبيريونس ما قدرش تفسرهم. هضرنا على لي زيفي اللي لا فيزيك كوانتيك قدرت تفسرهم بواحد الدقه اللي هي متناهيه بزاف احسن من لا فيزيك كلاسيك اولا ماشي احسن بزاف حيت لا فيزيك كلاسيك ما قدرت تقول حتى حاجه في هذوك لي زيفي اللي ما بيناتهم ليفي فوتوالكتريك ليفي كونطون ليفي شنو باقي عاوتاني دونك ليفي فوتوالكتريك اللي كتسميه فوتوفولتايك دونك على حساب من الانرجي كيعجبهم ليفي فوتوفولتايك. هضرنا عاوتاني على ليفي كونطون ولا كاين اللي كيسميه لا ديفوزيون دو كونطون لو ريونمون ديال لو كور نوار. دونك هاد الثلاثه هما لي زيفي اللي غادي يعطيو انطلاقه ديال هاد لا فيزيك كوانتيك. باش نبقى لنا دابا كما كتعرفوا بان اي ماتير كنتو كتقراوها في الاس 1 ولا في الاس 2 ديما كتدخل الماتيماتيك اللي غادي تحتاج في هذيك الماتير. دونك هادشي هو اللي لوبجي ديالنا في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا شويه على لي زيكواسيون اللي كيتحتاجوا فيها الميكانيك لحد الان مازال ما هضرنا على شي ايكواسيون كتيفوليو في لو طون. هضرنا على ايكواسيون وحده اللي هي بي ايكال اش سور لامدا مي هذه ماشي اون ايكواسيون مي ديفينيسيون واش تقول. اما ايكواسيون خصها تكون فيها واحد ديريفي بارسيل ولا لي ديريفي في لو طون في ليسباس. اوكي دونك ليكواسيون غادي تفسر ليا لو موند كوانتيك اولا لي زوبجي كوانتيك اولا لي زاتوم واللي صغار منهم غادي تكون هي ليكواسيون ديال شرودينغر. غادي نشوفوا هاد ليكواسيون كي دايره وشنو كتفسر ليا وشنو كل بارتي شنو كتعني فيها. بالنسبه للماتيماتيك اللي غادي نحتاجو في الميكانيك كوانتيك غادي نخليوه الفورماليزم ماتيماتيك وقيلا جو بونس زدتو شابيتر زدتو غادي نزيدو الشابيتر التالي ولا ما قبل التالي حيت اغلبيه الناس اللي ماشي اغلبيه الناس كيقراوه مي كاين اللي كيقراه في شي جامعات. دونك غادي نحاولوا ناجوتيو لو فورماليزم ماتيماتيك مع لي بوستولا اولا ابخي لي بوستولا. مي اللي بغيت نقول لكم بان الماتيماتيك ديال الفيزيك كوانتيك ما كاين اسهل منها يعني كتخدمها على الجبر لينيير يعني شي حاجه سهله بزاف يعني كوتي ماتيماتيك سهله التريتمون ديالها. المشكل ديالها هو الكوتي فيزيك يعني هذوك لي زيكواسيون كيخرجوك شي حوايج اللي هما يعني غير منطقيين اولا غريبين. غادي نشوفوا هاد لا منطقيه في لو برينسيپ ديال سوبربوزيسيون. ديجا كاين هاد لا منطقيه كاينه في البارتيكول لوند ولا لا دواليتي اونت كوربوسكول. دونك هادشي اللي غادي يكون لوبجي. دونك غادي نحاولوا نهضروا على لا فونكسيون دوند او ليكواسيون ديال شرودينغر. اوكي دونك نبداو الفيديو. دونك نبداو باول حاجه هي ليكواسيون ديال شرودينغر ديبوندون دو طون. دونك ليكواسيون اللي غادي ديبوندي بلو طون. نبداو بالتعريف. اول تعريف اللي غادي نهضروا عليه هو لا فونكسيون دوند. دونك بور ديكريغ لوند دو ماتيير دونك كيما درنا في دو بروي. دونك باش كنقصد نهار كنقصد عمي دو بروي وي دو بروي هو اللي قال لي بان كاينه واحد لوند اسوسيي لا ماتيير. باش نوصف هاد لوند هادي بيان سور اي اوند اولا اي موجه راه كتفاريي في لو طون وفي ليسباس. يعني باش كنقول موجه ديال الطول في شي حبل راه الا خديتي مثلا في واحد تي زيرو ناخذ هذا المثال هذا الموجات اللي عزيزه عليكم مثلا هذه في تي زيرو كانت هكا في تي ان غادي تجي لهنا تقدر يتبدل الشكل ديالها. دونك هذه في تي ان. دونك هنا شنو كتوقع الموجه ديبلاسات في لو طون. دونك هذه كاينه اون ايكواسيون اللي كتفسر ليا لا فارياسيون مثلا ديال لامبليتود ديالها. باغ اكزومبل لامبليتود ديالها هي الوسع ديالها في لو طون. يمكن لي نعرف الشكل ديالها مثلا الا سولتيني في اكس مثلا في هاد الاكس مثلا في شي اكس هنا اكس 1 نسميها اكس 1 كي دايره الموجه اولا اش كتشبه كنجاوبك عليها الا لقيتي ليكواسيون اللي كتوصفها لك. بالنسبه لي زوند دو ماتيير حتى هما عندهم اون ايكواسيون اللي كتوصف التحرك ديال هذيك الموجه في وسط لاطوم اولا ديال الالكترون مثلا بوحديته. هذيك الحاجه اللي كتوصف ليا الموجه غادي نسميها لا فونكسيون دوند. لا فونكسيون دوند ديجا هضرنا عليها فاش هضرنا على لاتوميستيك هضرنا على الموديل ديال بور. هضرنا على لا فونكسيون دوند شنو غادي تكون هي واحد الداله موجيه. هاد الداله الموجيه غادي يكون فيها لي زانفورماسيون كاملين على لي زاتوم. فاش هضرنا على لاتوميستيك نورمالمون هاد الداله الموجيه جاياني اغلبيه كنرمزوا لها بهكا ان ال ام اس ام ال ام اس. يعني هاد لي 4 نومبر اللي سميناهم في لاتوميستيك سميناهم الى عقلتوا عليهم هادو هما اللي سميناهم لي نومبر كوانتيك.
كنا سميناهم وعرفناش علاش سميناهم. دونك هادو هما لي نومبر كوانتيك. دونك هاد الموجة ديالي بسي غتكون فيها لي زانفورماسيون كاملين sur l'atome ولا sur l'objet quantique. انا نسميه ان objet quantique. اوكي، شنو معنات اون انفورماسيون؟ مثلا تقدر تكون فيها الاكس والاي والزد والتي والامبولسيون مثلا ديالها البي اكس والبي اي والبي زد، الانرجي ديال لا بارتيكول ديالي، شنو باقي السبين ديالها، غادي نهضروا على نوسيون ديال السبين اكسيتيرا اكسيتيرا، لو مومون اوربيتال ال. المهم كاين بزاف. يعني هاد البسي هادي غادي يكون فيها جميع بحال اللي قلتي كنت ديما كنقول بانها هي لا كارت d'identité de la particule. دونك بحال الا قلتي هي هو بطاقه تعريف ديال الالكترون مثلا اللي كنا كنهضروا على الالكترون، ولا ديال الكوارك، ولا ديال البوزيترون اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي، دونك هاد اللي خصك انت تفهم بان لا فونكسيون دوند فيها جميع المعلومات على لوبجي انت اللي كدرسو. دونك الا عرفتي هذيك بسي وعرفتي كيفاش كتفاري في لو طون، يمكن لك تخرج جميع المعلومات على الالكترون ديالك. غنشوفو كنديرو نخرجو المعلومات من هاد بسي هادي. جو بونس الميكانيك كوانتيك ديال اس 5، يعني كنطبقوا واحد لي زوبيراتور غادي نسميو لي زوبيراتور، هما اللي كيعطيو المعلومات على الالكترون ديالي. اوكي، دونك هاد بسي كما قلت لكم سميتها لا فونكسيون دوند، وهاد بسي هي اللي كتوصف ليا ليطا فيزيك ديال لا بارتيكول ديالي. دونك باش فاش كنقول لي زانفورماسيون او ليطا فيزيك كنقصد بها الانرجي سبين اكس اي زد بي اكس بي واي بي زد، يعني اي حاجه فيزيك على لا بارتيكول. بيان سور هاد البسي هاديك il dépend بواحد لي بارامتر. هاد لي بارامتر هما اللي سميناهم لي نومبر كوانتيك، اللي هما ان و ال. ان من جبت هاد الان الا بقيتو عاقلين على لاتوميستيك جبتو من الموديل ديال بور. سبين جبتو من ليكسبيريونس جو بونس ديال ليكسبيريونس، نسيت لي السميه ديال ليكسبيريونس اللي كتحاول اللي حطوا لاتوم ديال لارجون في واحد الفور، وهذوك لاتوم ديال لارجون طبقوا عليه واحد الشو ماغنيتيك. كيلاحظوا بان هذوك لي زاتوم ديال لارجون اللي دابخي يعني لي كونديسيون ديال ليكسبيريونس خص ما يكونش عندهم واحد المومون، يعني ما خصهمش يرياجيو لهذاك لو شو ماغنيتيك، مي ليكسبيريونس كنلقى بانهم كيرياجيو لو شو ماغنيتيك. دونك غادي تدخل ليا السبين باش يفسر ليا القضيه. هادشي دونك كنخليوه من بعد غير باش ما نتلفكمش في المفاهيم. بيان سور هاد لوند كما قلت لكم في الاول بان عندها واحد اون انتربريتاسيون اللي هي شويه بيزار. علاش شويه بيزار؟ هاد لوند راه ماشي شي حاجه فيزيك، يعني ماشي حيت اون فوا فاش كنقولوا اونت نحيد هادشي نورمالمون اي واحد فاش كيسمع موجه كيتخيل كتجيلو في دماغه واحد الصوره ديال شي حاجه كتحرك، سواء الموجه ديال البحر، سواء الموجات ديال مثلا ديال واحد الكورده، فهمتي. مي هادوك هاد الموجه اللي غادي نهضروا حنا عليها دابا عندها واحد الطبيعه في شكل ما عندهاش اون انتربريتاسيون فيزيك، يعني هي واحد لوبجي اللي هو ماتيماتيك. مي الموديول اللي درتي الموديول او كاري شنو كيعطيك واحد الحاجه اللي هي ابستريت، اللي هي لا دونسيتي دو بروبابيليتي. كيعطيك غير لا بروبابيليتي. شنو معناتها؟ يعني الا سولتك واحد السؤال قلت لك شنو هي لا بروبابيليتي باش تلقى لا بارتيكول، اولا هادو هما لي كيسيون اللي كنطرحوا في الفيزيك كوانتيك. ما كنطرحوش لي كيسيون اكزاكت يعني ديتيرمينيزم، كنطرحوا دي زيكواسيون فيهم دي بروبابيليتي. لا بارتيكول ما كنقولكش فين كاينه، كنقولك شنو هي لا بروبابيليتي باش تلقاها مثلا ما بين اكس اي اكس بلس دي اكس. انت شنو هو الجواب اللي خصك دير؟ كتحسب سي او كاري وكدير لانتيغرال ديت اكس وتقول لي وهذا العدد اللي خرج لك هنايا هو لا بروبابيليتي دو تروفي لا بارتيكول اونتر اكس اي اكس بلس دي اكس. دونك هادو هما الاسئله اللي نبداو نطرحوها في الفيزيك كوانتيك. لا فيزيك كوانتيك ما يعطيكش شي حاجه اكزاكت يعني فين كاينه بالضبط، مي لا كيسيون اللي يمكن لك تطرح هنايا في لا فيزيك كوانتيك هي كيسيون ديال البروبابيليتي. يمكن لك تقول لي شنو هو الاحتمال مثلا نلقى لا بارتيكول ديالي في هاد القا نتاعي. بويسك هادي عندها اون انتربريتاسيون اللي هي بروبابيليست، يعني كتعطيني غير لا بروبابيليتي. كنعرفوا بان الا قلت لك مثلا قلب ليا في واحد لا لين اكس، قلب ليا في هاد لا لين كامله
لا بارتيكول كاينه في شي قنت. انا قلت لك انا دير لي واحد البلاياج قلب لي في هاد اكس كامل، يعني من موال لانفيني حتى لبلوس لانفيني، يعني قلب لي من الموال لانفيني حتى لبلوس لانفيني على لا بارتيكول ديالي. شحال خصها تكون كتساوي؟ واش غادي تلقى البارتيكول الا قلبتي في فلاكس كامل انت عارف بان لا بارتيكول كاينه في شي قنت، الا قلبتي من موال لانفيني حتى لبلوس لانفيني 100% غادي تلقى لا بارتيكول. دونك هاد الانتيغرال هذا خصو يكون كيساوي واحد، يعني راه 100% غادي تلقى لا بارتيكول ديالك. هذه كتسمى اون كونديسيون ديال نورماليزاسيون، وكنعرفوا بان لي بروبابيليتي ضروري خصهم يخضعوا لهاد القانون هذا. حيت الا خدينا مثال ديال الماط يعني في البروبابيليتي. اوكي دونك ناخذ دونك هنا الى لاحظتوا دخلنا واحد الحاجه اللي ما عمرها ما كانت في لا فيزيك كلاسيك اللي هي لي بروبابيليتي. فوقاش كنخدموا ستاتيستيك ولا البروبابيليتي خدمناها في الثيرموديناميك. والثيرموديناميك علاش خدمنا لي بروبابيليتي ولا ستاتيستيك؟ حيت كنعرفوا بانني كنفسر بزاف ديال الحوايج. مثلا عندك في ليكونومي راك مكدرس غير شخص واحد، راك كدرس 40 مليون ولا 60 مليون ديال بنادم في واحد لا بوبولاسيون كتعيش. دونك انت ضروري كتلجا للستاتيستيك وكتلجا للبروبابيليتي غير باش تسهل عليك لانفورماسيون اولا باش تخرج واحد لانفورماسيون. اوكي مثلا تخيل عندك في واحد الكاز عندك واحد لا فيتاس، واحد لا بارتيكول كتمشي بواحد لا فيتاس في 1 10 كيلومتر مثلا في الثانيه، واحد لا بارتيكول الثانيه كتمشي ب 5 كيلومتر في الثانيه، ساشون كون عندك مثلا 10 أس 23 بارتيكول. من هاد 10 أس 23 بارتيكول قلت لك عطيني لا فيتاس موين ديالهم. دونك انت شنو كدير؟ كتلجا للستاتيستيك ولا بروبابيليتي غير باش توصف هاد لو موفمون ديال هاد 10 أس 3 لي بارتيكول وتخرج منهم واحد لانفورماسيون اللي هي يوتيل مثلا اللي هي لا فيتاس موين او لانرجي موين. دونك هنا كما كتلاحظوا غير باش نشرح لكم الفرق ما بين الفيزيك او لا بروبابيليتي لا فيزيك كلاسيك ولا بروبابيليتي لا فيزيك ستاتيستيك هو هذا. الفيزيك كلاسيك او لا في الثيرموديناميك ستاتيستيك كنحتاج ستاتيستيك ولا بروبابيليتي غير باش حيت كيكون عندي بزاف ديال لي بارتيكول. هذوك لي بارتيكول كنعرفوا بان صعيب نفسر. مثلا حطيتيني 10 اس 23 بارتيكول يعني عندك 10 اس 23 ايكواسيون ديال نيوتن، يعني خصك تحل 10 اس 23 ايكواسيون ديال نيوتن، يعني شي حاجه صعيبه بزاف ما يمكنلكش ديرها، حتى البيسي ما يمكنلوش يدير، صعيبه. دونك حنا شنو كنديرو؟ كنلجؤوا للستاتيستيك. دونك كنعرف بان مثلا في هذا المثال ديال هذه كاين عندي واحد لا بارتيكول مثلا كتمشي ب 10 وبزاف ديال لي بارتيكول كيمشيو ب 5، كاين اللي كيمشي ب 8، كاين اللي كيمشي ب 7. انا شنو كندير؟ كنشد لا فيتاس ديالهم كاملين مثلا هكا حتى ل في ان وكنقسمها على ان وكنخرج واحد لا فيتاس معين. اوكي رجعوا دابا لا فيزيك كوانتيك باش تفهموا بان لا بروبابيليتي الفيزيك كوانتيك راه ما كتحتاجش انك ما كتحتاجش مثلا بزاف ديال لي زيليكترون باش تخدم لي بروبابيليتي ولا ستاتيستيك. راه غير الكترون واحد يمكن لك تخدم به لي بروبابيليتي. يعني بروبابيليتي الكترون واحد، يعني الكترون واحد ما كنعرفش فين كاين، اللي كنعرف بان البروبابيليتي فين كاين. والبروبابيليتي هي كنجبدها من لا فونكسيون دونك اللي هي بي بسي او كاري فوا دي دي اكس. دونك هنا البروبابيليتي في الفيزيك كوانتيك يمكن لك تطبقها على الكترون واحد. يعني لا فيزيك كوانتيك جابت لي واحد الحاجه اللي هي غريبه بزاف اللي هي ما كايناش شي حاجه سميتها لو ديتيرمينيزم. حيت كنعرفوا مع اينشتاين وخوتو اللي قبل كيامنوا بواحد الحاجه اللي هي الحتميه. دونك شنو هي الحتميه؟ الحتميه هي الى مثال بسيط ديال الحتميه هي مثلا درتي قضيفه اللي خدمتو عليها في الباك، شديتي واحد القضيفه عطيتيها واحد لا فيتاس في ودورتيها بواحد لا فيتاس الفا. اوكي سولتك فين غادي طيح، غتخدم العباد ديال نيوتن والبروميي لوا الدوزيام لوا طيح مثلا هنايا في واحد الاكس نسمي اكس ان. اوكي شديت قلت لك هاد التجربه هذه هي ليكسبيريونس 1. قلت لك هاد التجربه عاود يعني تشد نفس البارتيكول عندها نفس لاماس مثلا دورتيها بالفا عطيتيها في سولتك فين غادي طيح. القانون ديال الحتميه بويسك عندي فيزيك وحده او قانون واحد لا بارتيكول ديالها غادي طيح 100% في الاكس ان، ما عندهاش فين تهرب، ما يمكنش تجي لهنا. اوكي دونك هذه هي الحتميه. اذا طبقتي نفس لي كونديسيون ديال ليكسبيريونس غادي طيح في نفس لي ريزولطا ديال ليكسبيريونس. كوانتيك جات لي عاوتاني كما قلت لكم بلا نوسيون ديال الاحتمالات. ما كاينش حاجه سميتها حتميه اولا ديتيرمينيزم، كاينه لانديتيرمينيزم. يمكن الا ديتي تجربه
على نفس لا بارتيكول ديالك، على نفس الالكترون ديالك، عاوتاني نفس التجربه نفس لي كونديسيون انيسيال، ما كطيحش في نفس الريزولتا. وهذا هو اللي خلى اينشتاين انه ما يتفقش كاع مع الناس ديال الميكانيك كوانتيك، وخرج راسو من ليكول ديال الميكانيك، واخا هو نوبل اللي دا على لا فيزيك كوانتيك. اوكي دونك اينشتاين ديما كان كيقول بان راه كاين شي حاجه ناقصه في هاد لا فيزيك كوانتيك اللي مازال ما فهمناها، وبوتيت غادي نفهموها من بعد. مي الناس ديال لا فيزيك كوانتيك اللي منهم شرودينغر، بور وبلانك، كيقولوا بان العالم في الذرات ما عندناش فين نهربوا، كيخدم هكا، ديال الفيزيك ديالنا. كيفاش ندوز من لا فيزيك كوانتيك لا فيزيك كلاسيك، هذه اللي من الحد الان مازال ما كاينش شي ريبونس اللي هي واضحه. اوكي دونك لا فيزيك كوانتيك كما قلت لكم اللي خصك تشد من هنا، بان شديتي واحد لا بارتيكول بريباريتيها في نفس لي كونديسيون انيسيال، ما كتلقاش نفس لي ريزولتا، مي كتلقى لي بروبابيليتي انك تلقى نفس الريزولتا. دونك هذا هو الفرق ما بين لي بروبابيليتي في لا فيزيك كوانتيك اللي هي شي حاجه فوندامونتال، يعني شي حاجه داخله في لا فيزيك، ولي بروبابيليتي في لا فيزيك كلاسيك اللي قلنا غير كتعاوني باش كنحل لي بروبليم. مثلا الا كان عندك بزاف ديال الاجسام، اولا شي بروبليم فيه بزاف ديال لي بارتيكول، اولا بزاف ديال لي زانفورماسيون، وانت خصك تخرج منها واحد لانفورماسيون اللي هي اوتيل اولا منفعه، غادي تنفعني، بحال كما قلت لكم لينيرجي موين، يعني كدير واحد لا موين على توت لي بارتيكول، اولا كتحسب واحد لا فيتاس موين على توت لي بارتيكول، اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك حنا عرفنا دابا بان لانتربريتاسيون ديال هذيك لوند اللي هضر عليها دوبغي هضر على واحد لوند، ما قالش شنو معنى ديال هذيك لوند هذيك، واش شي حاجه كتفيبري ولا دونك حتى هو براسو ما كانش فاهمه. لوند فاش بدينا كنديروا لا كونستركسيون ديال الفورماليزم ديال الاخر، هذيك لوند اللي كاين شنو كتعطيني هذيك لوند؟ كتعطيني غير واحد لا بروبابيليتي مثلا باش نلقى لا بارتيكول في واحد لا بوزيسيون اكس، يعني بسي ما عندها حتى معنى، يعني واحد المعنى رياضي، باش ديتي هذاك سي او كاري هي اللي كتعطيك شي حاجه اللي هي فيزيك، اللي هي مثلا لا بروبابيليتي مثلا باش نلقى اكس، باش نلقى واحد لا بارتيكول مثلا اونتر اكس بلس دي اكس، اولا نلقاو واحد لا بارتيكول الفيتاس ديالها هي ما بين بي اكس و بي اكس بلس دي بي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذيك كما قلت لكم سميناها لا دونسيتي دو بروبابيليتي اللي هي بسي او كاري اللي هي هذه. دونك لا دونس غير هذه بوحدها هي لا دونسيتي، كنسميها لا دونسيتي دو بروبابيليتي. اوكي لا بروبابيليتي مثلا الا سولتك شنو هي الاحتمال، كما قلت لكم دابا لي كيسيون اللي غادي نبقى نطرحهم في لا فيزيك كوانتيك، ما غاديش نبقى نطرح دي كيسيون اللي هما اكزاكت، يعني نبقى نقول لك شنو فين كاينه لا بارتيكول، مي لا فيزيك كوانتيك كتقول لي لي كيسيون اللي يمكن لك تطرح او اللي يمكن لك تعرف هي لا بروبابيليتي باش تلقى لا بارتيكول. يعني يمكن لك تقول ليها لا بارتيكول راه عندي في هذا القنت هذا، باش تلقى لا بروبابيليتي مثلا باش تلقى واحد لا بارتيكول اونتر اكس بلس دي شنو كدير؟ كضرب هذيك سي او كاري في دي اكس ديالك. اوكي دونك هذه كتعطيك لا بروبابيليتي باش تلقى الالكترون. بيان سور كما قلت لكم كاينه ان كونديسيون ديال نورماليتي، دونك هنا الا بغيت نعرف مثلا بارتيكول شنو هي البروبابيليتي مثلا باش نلقى واحد لا بارتيكول فواحد لانترفال اونتر ا اي بي، كدير لانتيغرال ما بين ا اي بي ديال بي او كاري ديال اكس. اوكي بيان سور كما قلت لكم لا كونديسيون دو نورماليزاسيون الا قلبتي في لونيفير كامل اولا في الكون كامل، حيت لانتيغرال اللي هو جينيراليز يعني ما بين موال لانفيني حتى لبليس لانفيني، وهنا عندك ليسباس، يعني الا قلبتي في ليسباس كامل اولا في لونيفير كامل على واحد لا بارتيكول راك 100% غادي تلقاها اللي كتساوي واحد هنايا. Donc la probabilité de présence de la particule a une position entre moins l'infini et plus l'infini، يعني الا قلبتي كما تكون في الكون كامل غادي تلقى هذيك لا بارتيكول انا الاحتمال كيساوي واحد. خلاص هذه كنعرفوا هاد العلاقه دونك اللي مازال ما فهمها راه يمكن لك تجبدها غير من اكزومبل اللي هو كلاسيك. الا خديتي واحد دي اولا هذيك اللعبه اللي فيها الواحد وجوج هنايا وثلاثه هنايا، دونك الا قلت شنو هو الاحتمال، دونك هادشي كنعرفوه في لا بروبابيليتي كلاسيك، قلت شنو هو الاحتمال باش نلقى واحد لافاس مثلا باش نلقى الان باش يطيح لي هاد لو دي في 1 هو 1 على 6، باش تلقى 2 هو 1 على 6، يعني هو 1 على لو نومبر توتال ديال لي شونس اللي عندك. دونك الا درتي 3 حتى هو 1 على 6 باش تلقى 4 هو عندهم نفس الاحتمالات كاملين، حيت هذا ماشي تريك، يعني ماشي مغشوش، هادشي قريتو في الماط ديال الباك. دونك الا درتي لا سوم ديال لي بي اي كاملين، دونك هذه هي بي باش تلقى الواحد زائد بي باش تلقى جوج زائد بي باش تلقى 3 زائد بي باش تلقى حتى 6، درتي 1 على 6 زائد 1 على 6 تلقى هي 6 على 6 هي 1. غير هنا لا سوم وهنا عندي لانتيغرال. دونك لا سوم فاش كنهضر على شي حاجه اللي هي ديسكري، دونك هاد لا سوم حتى غادي نحتاجوها في لا ميكانيك كوانتيك، يعني فاش كتهضر على شي حاجه اللي هي ماشي كونتيني، فاش كنهضر على لي بروبابيليتي
تقدر تكون كونتيني، تقدر نكون كنهضر مثلا على البوزيشن راه شي حاجه كونتيني يعني غادي نخدم لي زانتيغرال، ولا هضرت على شي حاجه اللي هي ماشي كونتيني مثلا الحبات ديال الرمل، سواء عندك حبات سواء جوج سواء ثلاثه، اولا بحال هذا ليكزومبل هذا اللي عندي ديال لو دي، شي حاجه اللي هي ماشي كونتيني، يا اما الواحد يا اما جوج يا اما ثلاثه يا اما اربعه يا اما خمسه، هذه راه ماشي متصله. اوكي دونك غادي نخدم لا سون في لي شوز اللي ما ديسكري، ونخدم لانتيغرال في الحوايج اللي هما كونتينيو، بحال مثلا هنايا كيما شفتوا هنايا لا بوزيشن، دونك هنا البوزيشن غنخدم اكس، غنخدم لانتيغرال زعما. دونك هاد لا فونكسيون هادي الي ديت كيما قلت لكم نورماليزي، وهذه هي لا كونديسيون ديال نورماليزاسيون. دونك si la condition de normalisation n'est pas satisfaite, on a deux cas. Soit le premier cas غادي تكون شي حاجه كتديفيرجي vers l'infini، كنقول بان بسي il n'est pas de carré sommable، حيت كنعرفوا بان هذه كما قلت لكم الماكسيموم ديالها خصو يكون كواحد. الا لقيت شي حاجه كبر يعني كبر من واحد يعني لانفيني، نقدر نلقى شي حاجه كبر من واحد سواء نلقى لانفيني. الا لقيتي لانفيني عندك مشكل، كتقول بان ني با دو كاري سومابل، وهاد بسي هادي ما يمكنلاش توصف ليا واحد لا بارتيكول او لا واحد ما يمكنلاش تكون اون فونكسيون دو. اوكي وإلا لقيتيها كتساوي مثلا واحد الاي واحد لو ريال بوزيتيف، يمكن لك تردها. كنقول بان بعدا الي دو كاري سومابل. دونك هادشي راه مصطلحات ديال الماط، يعني ماشي شي كنخدموش الفيزيك هنا، راه الماط. الماط الا كانت عندك واحد لانتيغرال ديال واحد لا فونكسيون او كاري دي اكس كيساوي واحد اي، يمكن لك تقول بانها الي دو كاري سومابل، وكتنتمي لواحد ليسباس اللي هو ليسباس ديال فونكسيون دو كاري سومابل. في هاد الحاله يمكن لك تسوبوزي واحد في اللي كتساوي ان فوا بسي، وهاد في غادي يكون كي فيريفي لا كونديسيون نورماليزاسيون. اوكي دونك علاش باينه هنايا، دونك غنحاول نشرح لكم هنايا علاش هاد بسي هذا لي ديفينيت كي فيريفي لا كونديسيون دو نورماليزاسيون. الا حسبتي لانتيغرال ديال هاد في او كاري ديال اكس تلقاه هو ان او كاري فوا في او كاري ديال اكس. شنو هو لانتيغرال ديال هذا؟ هو 1 سور شنو قلنا هادي، شنو هي لا كونديسيون بلاتي تيغال اي، هنايا هذا هو اي، دونك كتجيني ان كاري فوا اي كتساوي واحد. دونك لو موديل ديال ان اللي عليه كنقلب اللي هو هذا اللي هنايا، شنو هو 1 سور راسين دو اي. اذا ان كتساوي 1 سور راسين دو اي في ليكسبونسيون ديال ايتا، حيت هذا ان هذا يقدر يكون كومبلكس. دونك شنو هي في دو اكس؟ هي واحد على راسين دو اي اكسبونسيال اي تيتا فوا بسي، دونك هذا ان هذا هو هذا. دونك هنا انطلقت بواحد لا فونكسيون بسي اللي هي ماشي نورماليزي، يعني لانتيغرال ديالها او كاري كيساوي اي، وخرجت منها واحد لا فونكسيون اللي هي نورماليزي. اوكي في العدد ديال البروبورسيوناليتي ديال بيناتهم هو هذا ان اللي هو 1 sur racine x exponentielle et θ، وعرفنا كيفاش جبناه. Donc exponentielle et θ est un facteur de phase qui ne joue aucun rôle dans les quantités physiques. علاش حنا شنو اللي كيهمنا الموديل او كاري. دونك الا بغيت في شنو اللي كيهمني منا الموديل او كاري، يعني فاش غادي ندير الموديل هنايا كنعرفوا بان الموديل ديال الاكسبونسيال ديال اي هو واحد، دونك ما غاديش يبقى يدخل ليا في الحسابات. Ok, donc هادشي اللي قالو هنايا une fonction d'onde est toujours déterminée à un facteur de phase près. هادي غادي نشرحوها من بعد. Une détermination réelle de la constante de normalisation n est bien suffisante. donc إلا عطيتي θ est égal à 0 غتلقى بان n هي 1 sur racine de i، وهاد n غادي يكون كينتمي ل r وماشي z، يعني عطيتي θ est égal à 0 يعني حيدتي la partie complexe. Donc l'équation de Schrödinger dépendant du temps, donc c'est une équation d'onde qui permet d'étudier l'évolution comme n'importe quelle équation. اي معادله كتوصف ليا التحرك اولا ديال كيفاش كديفورما واحد لوند او واحد الموجه في ليسباس. دونك ليكواسيون ديال شرودنجر هي اللي غادي تبين ليا كيفاش كديفورما. دونك اللي خصني نعرف على ليكواسيون ديال شرودنجر هي اون ايكواسيون اللي هي ديفيرونسيال اللي هي لينيير اي دي بروميير اوردر، يعني ساهله للتريتمون ديالها. ليكواسيون دو اوبيير او 3 برانسيب. هاد ليكواسيون هادي خصها تخضع لثلاثه ديال لي برانسيب. اول حاجه كتيفولي في لو طون، يعني ليكواسيون شرودنجر دي بروميير اوردر اون طون، وهذا هو البرانسيب ديال ليفوليسيون كيتسمى. يعني الا عرفتي دونك شنو معنات لو برانسيب ديفوليسيون، دونك الا عرفتي بسي اكس في لانستون تي زيرو انطلاقا من هاد ليكواسيون ديال شرودنجر يمكن لك تحدد بسي في نامبورط كيل انستون كيلكو سوا تي سوبيريور ا تي زيرو. دونك هذه هي البرانسيب ديال ليفوليسيون، يعني كتحدد يمكن لك تعرف الا عرفتي غير ليطا الاولى ديال لا فونكسيون دو انطلاقا من هذيك ليكواسيون يمكن لك تحدد نامبورط كيل طون، يعني لا فونكسيون دونت في نامبورط كيل طون. لو برانسيب ديال السوبربوزيسيون دونك هذا
برانسيب اللي ما تا هو عجيب شي شويه. يعني هو في الرياضيات كنعرفوا هذا البرانسيب هذا، كنعرفوا بان الا خديتي واحد ايكغيك سوليسيون ديال واحد ليكواسيون او، فإن توت كومبينيزون، مثلا لقيتي واحد إيكغيك أن و إيكغيك دو سوليسيون ديال واحد ليكواسيون ديفيرونسيال مثلا أو، فإن توت كومبينيزون لينيير ديال لي سوليسيون، يعني إلا خديتي ألفا إيكغيك أن زائد تي أن حتى هي كتبقى سوليسيون ديال أو. دونك أنا ندير اس أو يعني سوليسيون ديال أو. دونك هذا هو كيتسمى البرانسيب دو سوبربوزيسيون في الماث. هادي بيان سور بالنسبة لي زيكواسيون لينيير بروميير دوغري. تقدر ما تصلحش لي زيكواسيون نون لينيير. اوكي، دونك عليها قلنا هنايا بدينا بروميير اوردر اون تي، يعني سي سون دي زيكواسيون لينيير دي بروميير اوردر. دونك هذا كيبان ليا هنايا ماتيماتيكمون ساهل، يعني شي حاجه ساهله. الا كانت عندك ايكغيك ان سوليسيون ديال او و ايكغيك دو سوليسيون ديال او، فان توت كومبينيزون ديال هاد جوج ديال لي سوليسيون حتى هما راه كيبقاو سوليسيون او، يمكن لك تفيريفيها. اوكي، هنا غادي يكون عنده مشكل او لا انتربريتاسيون فيزيكمون غادي تكون شويه حتى هي كما قلت لكم خيال علمي. انا نشرحها لكم من بعد. نخلينا حنا دابا في لي ماتيماتيك. دونك سي بسي 1 تاتا سون سوليسيون. برانسيپ دو كوريسبوندونس. هاد لو برانسيپ دو كوريسبوندونس ماشي شي حاجه يعني كدوز ليا او لا كتخليني ننتقل من لا فيزيك كلاسيك لا فيزيك كوانتيك، مي غير واحد لاستوس ماتيماتيك باش ندوز من لي غروندور فيزيك كلاسيك لي غروندور فيزيك كوانتيك. هاد لو برانسيپ دو كوريسبوندونس تقول لي الا بغيتي تلقى مثلا لي زيكواسيون او لا ليكواسيون ديال شرودينغر، شنو خصك دير؟ غتتصور بان بي كتساوي موان اي اش بار فوا واحد نابلا، غتتصور بان الانرجي هي موان اي اش بار ديريفي بارابور طون، غتتصور بان الانرجي سينيتيك اللي هي بي او كاري سور دوزيام، غتعوض بي بهادي و ام خلاص تخليها هنا تعطيك شي حاجه بحال هكا. دونك هذا كنسميه ان برانسيپ دو كوريسبوندونس، مي ماشي ان باساج، يعني ماشي ان باساج ما بين لا فيزيك كلاسيك وما بين لا فيزيك كوانتيك. حيت الا لقينا واحد المعادله اللي كتبينيفي ما بين لا فيزيك كلاسيك ولا فيزيك كوانتيك، غادي نقول بان اون فيت راه حنا عندنا غير واحد فيزيك وحده، ما يمكنش يكون عندنا جوج ديال لي فيزيك. دونك باش نكونوا متفقين، راه بعض المرات كنقول كنهضر بالزربه، عندي عالم واحد او لا اونيفير واحد، هذا اونيفير واحد خصو يكون كيتفسر بفيزيك وحده، ما يمكنش يكون عندي جوج ديال لي فيزيك العالم واحد. حيت كنعرفوا بان الانسان مكون دي زاتوم، ما يمكنش الانسان نفسروه بلي لوا ديال نيوتن ولا غرافيتاسيون ديال نيوتن ولا ديال اينشتاين، ولي زاتوم اللي مكونين فينا نفسروهم بليكواسيون ديال شرودنجر. اوكي، يعني كاينين جوج ديال لي فيزيك كيفسروا نفس الحاجه. دونك عندي مشكل كبير، هذا هو المشكل الكبير اللي اينشتاين حاول يشرحه بلا تيوري ديال لونيفيكاسيون، يعني حاول يونيفي ما بين العالم الذري والعالم اللي كنعيشو حنا، يعني ما بين لا فيزيك كوانتيك وما بين لا فيزيك كلاسيك. ولحد الان مازال ما تلقاتش ايكواسيون اللي كتونيفي هادشي كامل. هاد البرانسيپ دو كوريسبوندونس كما قلت لكم ما تشوفوش على ان اون اونيفيكاسيون، مي غير واحد لاستوس ماتيماتيك اللي بامكانه يعاونني باش نلقى مثلا ليكواسيون ديال شرودنجر. كيقول لي بان الا بغيتي تلقى ليكواسيون ديال غتعتبر مثلا بي كتساوي واحد موان اي اش بار، واخا ما عرفناش واش موان اي اش بار ولا علاش حطوها، يمكن لك تعتبر او هي موان اي اش بار وغادي تلقى ليكواسيون ديال شرودنجر اللي هي هنا. دونك كنعرفوا بان الانرجي توتال ديال واحد لابارتيكول مثلا كلاسيك هي هذه، الا عوضتي كما قلت لكم بي والفي كل حاجه بقيمتها غادي تلقى ليكواسيون ديال شرودنجر اللي هي هذه. اش غادي نسميه هو لاميلتونيان اللي غادي يكون هو موان اش بار سور دوزيام تاع شي فوا بي اكس فوا بي سي. دونك هذه هي ليكواسيون ديال شرودنجر ديبوندون ديال لو طون. بيان سور هنا يمكن لكم تحسبوها بي او كاري، بويسك عندك بي هي هذه، دونك بي هي موان اي اش بار نابلا، نابلا او كاري هو الدلتا هو لابلاس. دونك باش نحط لكم هذه الصوره ما توليش زربتي علينا. دونك نابلا او كاري راه هو لابلاسيون. لابلاسيان هو الديريفي او كاري بارابور اكس او كاري ديريفي او كاري بارابور اي كاري ديريفي او كاري بارابور زد او كاري. اوكي، دونك الا حسبتي بي او كاري دير هي موان اي اش بار موان اي اش بار نابلا او كاري توليك هي الدلتا، دونك تجيك هي موان اي اش بار. هادشي كامل اللي درت لكم هنا هادشي في 3 ديمونسيون بيان سور، حنا خدامين هنا في 1 ديمونسيون و لو طون هو اي اش بار. دونك هنايا كاين بزاف الناس يبقى يسولوني على هادشي. عندك او هي بي او كاري على دوزيام
بلس في اكس. دونك الا طبقت لو برانسيپ دو كوريسبوندونس كنعرف بان بي كما قلت لكم او بعدا شنو هي او هي اش بار ديريفي بارابور ا تي كتساوي، هنا ما ندير والو ما باش نقول لكم علاش، كتساوي بي او كاري على دوزيام قلنا هي موان اش بار كاري على دوزيام نخدمو في اون ديمونسيون بلس في اكس. مزيان. دونك هنا شنو كتلاحظوا الا حطيت غير هكا هاد ليكواسيون ما عندها حتى معنى، ما كاينش شي حاجه غير ديريفي بوحدها. الديريفي كنقول بان سي ان اوبيراتور. شنو معنى اوبيراتور؟ بحال لي ماتريس خصو ضروري شي حاجه قدامه باش يكون عنده واحد لو سونس فيزيك. ميمكنليش نقول غير ديريفي ونبقى ساكت، كنقول ديريفي ديال فونكسيون. لا فونكسيون اللي خصني نزيد هنا هي لا فونكسيون دونت خصني نزيدها هنا ونضرب هنا في كلشي. اوكي دونك هذه هي ليكواسيون ديال شرودينغر ديبوندون دو طون. هنايا كنديرو لهاد الكتابه هذه اللي هي كوندونسي est égal à h si avec h كما قلت لكم هذا راه سي ان اوبيراتور. يعني تقدر تقول لي حقا نسيبريمي هذه نختزل هذه معاه، ما يمكنلكش تختزل. علاش ما يمكنلكش تختزل؟ حيت فاش كتعوض هاد اش كتبان لك بان هاد بسي راه لداخل ديال واحد الديريفيات. دونك في المات راه ما كاينش شي حاجه بحال هكا، ما كايناش اف بريم هنا عندك اف دو بريم وتقول لي نختزل هذه مع هذا تبقى لي هنا البريم شايطه، البريم مع دو بريم شايطه، ما كاينش هذه في الرياضيات. اوكي دونك غير باش تعرف علاش ما اختزلناش هنايا، راه او فيت هذا اش راه اوبيراتور، يعني راه في شي حاجه فيها ديريفيات. علاش سمينا اوبيراتور؟ اوكي باش تفهموا شنو معنى اوبيراتور، هي شي حاجه كان اوبيري. مثلا اوبيراتور في المعمل هو شي واحد كيقابل واحد لا ماشين، يعني يولي كيتحكم في هذيك لا ماشين. يعني الا ما كانش هذيك لا ماشين هذاك الانسان اللي كيخدمها ما غاديش يكون. اوكي علاش سمينا اش اوبيراتور؟ خصو ضروري شي حاجه اللي اوبيري عليها. شنو هي في المات الحوايج اللي كنوبيري عليهم او لي زوبيراتور اللي كنعرفوا في المات هما لي ماتريس، نكتبها هنا، هما لي ماتريس ولي ديريفي. لي ديريفي هادو سو سون دي اكزومبل ديال لي زوبيراتور. ما عرفتش نزيد شي اكزومبل هنا ولا فهمتوا. بون انا كنعرف انا كنطول الفيديوهات بزاف، مي كنحاول نعطيك الماكسيموم اللي خصك تشد وتفهم باش يعني حتى الا ما ضربتيش الخطه مزيانه او ما عاد تفهم شي حاجه في هاد لا فيزيك كونتيك. نتمنى كلشي يظهر نقطه مزيانه. فين وصلنا؟ دونك اوبيراتور شنو كنقصد باوبيراتور؟ مثلا اعتبر اكسبونونسيال ديال جو اكس. جوج اكس هادي سي اون فونكسيون، ياك تحسب لي الديريفي بارابور اكس تقول لي هي جوج اكسبونونسيال ديال جوج اكس. دونك هاد الديريفي هذا بارابور اكس هذا سي ان اوبيراتور. يمكن لي مثلا نرمز له ا. دونك الا رمزت له ا هنا شنو تعطينا؟ تجيني ا على اف دو اكس كتساوي جوج اكسبونونسيال جوج اكس اولا هي جوج اف دو اكس نورمالمون. دونك ا على اف دو اكس دونك كنرمزو لها هكا. دونك ما يمكنليش الا كانت عندي مثلا هنا شي ا ما يمكنليش نختزل هاد اف مع هاد اف هادي، ما يمكنليش نقول هادي تختزل لي مع هادي. علاش؟ حيت هاد ا راه ما عندوش معنى الا ما كانش قدامو لا فونكسيون. دونك بحال الا هنايا بحال الا قلت لك عطيني الديريفي ديال اف بريم، دونك بحال هادي نعطيكم النوطاسيون اللي كتعرفوها نتوما. اف بريم هنا كما كتلاحظوا هي جوج اف، ياك الا تقصد العلاقه اف هي اكسبونسيون ديال جوج اكس هي اللي بانت لي هنا. دونك بحال الا قلتي لي الا اختزلتي هاد اف دي اكس معاه بحال الا قلتي اختزلت هادي مع هادي غتبقى لي بريم شي حاجه بريم، يعني شي حاجه غريبه في المات بريم كيتساوي جوج. اوكي دونك باش ما تنسيش دير هاد الفالطه في الامتحان، هذا الا درتي له هاد الفالطه يحط لك عليها زيرو بلا ما يشوف لي زيكزارسيس لا. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، نشوفو الفيديو الجاي وغادي نهضرو على لوكا لو بلو سامبل اللي هي لا بارتيكول ليبر. بارتيكول ليبر يعني لينيرجي بوتونسييل ديالها كيساوي زيرو باش نسهل ليكواسيون ديال شنو كان. دونك نتلاقاو. تشاو.